دول احنا ما نخلوهم يتأكد. والله العظيم لو تعرفوا وانتوا معانا وانتوا شايفين ان احنا من اول ما اللي حصل ده لحد الان واحنا ما طلعناش سلام. احنا من اول اللي حصل من سنة 24 لحد يعني احنا 26 اهو شوفوا اللي حصل لنا واللي بيحصل لنا من كل ناحية. الناس بتوقعني من كل ناحية والله العظيم انا واخدة الصدمة. وحياة ربنا انا واخدة الصدمة مش عارفة اني مش مصدقة لحد دلوقتي. انا كنت بطلع بس معاكم يا ولاد. لحد دلوقتي مفيش اي حد يعرف. كنت بطلع بس معاكم يا ولاد وكنت متوقعة ان ابني كل شوية يرن عليا والقضية يقول لي القضية اتبرأت يابا. كل شوية يقول يا رب يا رب يا رب. كل دقيقة مرت عليا النهاردة كانت أصعب دقيقة في حياتي. قلبنا مقبوض من الصبح من ساعة ما صحينا واحنا قلبنا مقبوض وبنطمن نفسنا وفتحنا بس معاكم علشان نطمن وتطمنونا وعشان نصبر شوية. لكن الحمد لله كل ما ينصبنا إلا وقد كتبه الله لنا. نصيبه مكتوب وده نصيبنا والحمد لله على كل حال ورضينا بقضاء الله وقدره. قلت ما كانوش في النهار هم اعمل لهم اي حاجه ياكلوها يا دوبك طلعت الكبده والقريبه يا ماما. ان شاء الله الامل موجود يا حاج. الامل موجود. انا مش مصدقه ان انا ممكن في استئناف وهيكون خير. كفايه في استئناف. كفايه القلق اللي انا عايش فيه. كفايه القلق اللي انا عايش فيه. بدينا العب يوم مش عارفين احنا هنقعد ازاي ولا هنعيش ازاي بعد الخبر اللي سمعناه ده. والله العظيم ما عدنا عارفين احنا هنعيش ازاي بالخبر اللي سمعناه ده. هنعيش ازاي وهنتأقلم ازاي وهنشتغل نشوف شغلنا ازاي. ما عدناش في حاجة من ده خالص. الواحد حتى كان يعني احنا كنا ما دوناش الاكل من الصبح والله العظيم. واحمد كان بيقول ايه، بيقول لماما فادية انا جعان ماشي. كان في المنصورة وبقول له ماما فادية اطبخوا عبال ما اجي ان شاء الله. هانت اهي ماما فادية طلعت كبدة وعملت كبدة جاي مش فيه لسه حتى الحاجة. وماما فادية جاي هو قال لي في التليفون يعني هو قال لي الخبر في التليفون. قال لي الخبر في التليفون. بس العظيم انا واخده الصدمه. انا مش مصدقه لحد دلوقتي والله العظيم. اقسم بالله بقول ان شاء الله انا حاسه ان انا في حلم. والله انا بقول انا حاسه ان انا في حلم بس انا مش متاكده. لعله خير لعله خير يا حاج. انا مش مصدق والله. انا كان عندي امل انهم هيطلعوا برا ان شاء الله والعربيه ترجع لاصحابها وعربيه ابني ترجع. والطياره